في البلدان الأوروبية اليوم، إذا كان الجيش البري البولندي هو الثاني، فلا أحد يجرؤ على أن يكون الأول، مثل فرنسا والمملكة المتحدة وألمانيا. لم يعودوا أعداء بولندا في الجيش. بعد انتهاء الحرب الباردة وتفكك حلف وارسو، انخفضت النفقات العسكرية للدول الأوروبية بشكل حاد، ولم تعد بولندا استثناء، والعدد الحالي للقوات النظامية هو 125,000 شخص، والاحتياطي 100,000 شخص خلال الحرب الباردة. كان هذا العدد قريبا من 400 شخص. لكن لاحظ أن بولندا نادرة في أوروبا. الإنفاق العسكري لدولة تحافظ على أكثر من الناتج المحلي الإجمالي على مدار السنة، على الرغم من عدد الأشخاص صغير، وأصبحت معداتها أكثر تقدما. بمراقبة الإنفاق العسكري لبولندا، سنجد أن الإنفاق العسكري لبولندا يرتفع مرارا وتكرارا، فقد بلغ 9.4 مليار دولار أمريكي في عام 2016، وارتفع إلى 12 مليار دولار أمريكي في عام 2020. وفي الوقت الحالي تعد بولندا بالفعل ثاني أكبر مستورد للأسلحة الأمريكية الصنع، واشترت 16 مليار دولار أمريكي في العامين الماضيين، بما في ذلك صواريخ باتريوت باوك شرطة 3 إميسي، وطائرات مقاتلة من طراز اف شرطة 35، وطائرات بدون طيار IMQ شرطة 9 ريب، وطائرات هليكوبتر من طراز بلاك هاوك، وصواريخ كروز جاسيور وقاذفات الصواريخ المتعددة سيمز. وتحت تأثير روسيا، تخطط بولندا لتوسيع جيشها هذا العام. وفي مارس، أقر المؤتمر البولندي قانون حماية الوطن الأم بأصوات بالإجماع تقريبا، كما سيزداد عدد الأشخاص من 110,000 شخص حاليا إلى 3,000 شخص. ومن المخطط تشكيل جيش نظامي قوامه 2,500 شخص، وقوة مسلحة قوامها 50,000 من قوات الدفاع الوطني، وهذه الخطوة هي فقط للحماية من روسيا، سواء في الماضي أو الآن. بولندا وروسيا أعداء اللدود، البلد الأكثر كرها لروسيا في العالم. يجب أن تحتل بولندا المرتبة الأولى، فقد كانت بولندا دولة أوروبية كبيرة منذ العصور القديمة، عندما كانت بولندا في أقوى حالاتها. خلال الجمهورية البولندية الليتوانية، كانت قد غزت روسيا عدة مرات واحتلت المنطقة الغربية من روسيا لمئات السنين، ولكن بعد ذلك ضعفت بولندا بسبب موقعها الجغرافي المتفوق. كانت لا تزال بين روسيا وألمانيا، وأصبحت مكانا استراتيجيا في اللعبة الإمبراطورية التي قسمتها روسيا 3 مرات، لذلك في حلف شمال الأطلسي اليوم، فإن أكثر كرها روسيا ليست بريطانيا وفرنسا والولايات المتحدة، بل بولندا. وعلى الرغم من أن بولندا لا تقع على الحدود مع روسيا نفسها، إلا أنها تقع على الحدود مع كالينينغراد، وهي جيب روسي شديد العسكرة وحليف روسيا العسكري بيلاروسيا. ولهذا السبب بالتحديد ستواصل بولندا تحسين قوتها العسكرية بشكل مضطرد. في تصنيفات القوة العسكرية العالمية لعام 2022 BFP، تحتل بولندا المرتبة 2.4 على الرغم من أن الترتيب ليس جيدا مثل بريطانيا وفرنسا وألمانيا، ولكن هذا أيضا لأن البحرية البولندية ضعيفة نسبيا وأعاقتها. تبلغ مساحة بحر البلطيق في شمال بولندا 420,000 كيلومتر مربع فقط، ولا حاجة في الأساس إلى عمليات واسعة النطاق، ويبلغ طول الساحل حوالي 500 كيلومتر فقط. لذلك تعتمد قوتها البحرية مثل فنلندا بشكل أساسي على كاسحات الألغام وسفن زرع الألغام، وبمجرد بدء الحرب لا يمكنها أن تلعب دورا حاسما. وتنعكس قوة بولندا بشكل أساسي في القوات البرية بصفتها ملكا للحرب البرية الأوروبية اليوم. على عكس العديد من الدول الأوروبية الأخرى، لم تقم بولندا بتخفيض قوة دباباتها بشكل كبير بعد نهاية الحرب الباردة، وبدلا من ذلك كانت تركز على مواجهة الهجمات الروسية المدرعة. ولدى القوات البرية البولندية حاليا 863 دبابة قتال رئيسية مقسمة بشكل أساسي إلى 3 أنواع لإبر 2 وتي شرطة 72 وبيتي شرطة 91. بيتي شرطة 91 هو أحدث تحسين بولندي يعتمد على نقطة شرطة 72M. لقد تجاوز عدد دبابات القتال الرئيسية عدد دبابات القتال الألمانية بكثير. الجيش الألماني حاليا لديها فقط 244 دبابة قتال رئيسية، منها أكثر من 90 دبابة فقط يمكن وضعها في القتال على الفور. هذا العدد لم يعد عليه نفس مستوى مقارنة ببولندا. في الواقع، عدد دبابات القتال الرئيسية المثبتة في العديد من الدول الأوروبية الكبرى، بريطانيا وألمانيا وفرنسا، كلها ليست كبيرة مثل الجيش البولندي. تمتلك المملكة المتحدة حاليا أكثر من 200 دبابة قتال رئيسية من سلسلة التحدي. وبالإضافة إلى ذلك،
تم تجهيز القوات البولندية أيضاً ب1.268 مركبة قتال مشاة من طراز BM بشرطة 1 BW بشرطة 1 و237 مركبة استطلاع مدرعة من طراز فاصلة BRDM شرطة 2 و670 مركبة نقل مدرعة من طراز فاصلة AMV. وتعد القوات البولندية الأكبر في أوروبا من حيث الكمية وجودة معدات الجيش. الجدير بالذكر أن بولندا اشترت أيضاً 250 دبابة من أحدث دبابات M1A2 SB3 هذا العام بقيمة تصل إلى 6 مليارات دولار أمريكي، ومتوسط سعر كل دبابة يصل إلى 19 مليون دولار أمريكي، بالإضافة إلى 250 دبابة M1A2 SB3. هذه المجموعة من الطلبات. هناك أيضاً 250 مجموعة من الأجهزة المتفجرة المرتجلة المضادة للتحكم عن بعد من طراز FLQ شرطة 1-2 وأنظمة الحرب الإلكترونية، و26 مركبة إصلاح مدرعة من طراز M88A2 هرقل، وما يقرب من 35,000 طلقة من قذائف دبابات 120 ملم. ووفقاً للعقد، سيتم تسليم الدفعة الأولى المكونة من 26 دبابة إلى الجيش البولندي في نهاية هذا العام، وسيتم تسليم بقية الدبابات بحلول عام 2026. ووفقاً لفكرة بولندا، ستحل هذه الدبابات محل دبابات تي شرطة 72 M1 زد وبي تي شرطة 91 الأصلية عندما تكون في مكانها. وقد تقدم بولندا هذه الأسلحة والمعدات المستبدلة إلى جيرانها لمقاومة الهجوم الروسي. في القوات البولندية، ربما يكون الأكثر غموضاً هو القوات الخاصة البولندية كروم ثاندر. ثاندر هي قوة عمليات خاصة تأسست في 13 يوليو 1991 استناداً إلى فوج الخدمة الجوية الخاصة البريطاني SAS. والقوات الخاصة دلتا الأمريكية كنموذج من حيث اختيار الأفراد والمعدات، مع الإشارة إلى ممارسة القوات الخاصة الألمانية GSG 9. وفقاً للتقديرات الخارجية، فإن كروم البولندية هي مجموعة عمل مكونة من 4 أشخاص لتنفيذ المهام القتالية، نظراً لمتطلبات الوزارة العالية للعمليات المشتركة لحلف الناتو. خلال حرب العراق عام 2003 شاركت كروم في الحرب، وهبطت فرقة عمل خاصة في زورق في ميناء أم قصر العراقي، واستولت على منشأة حقل نفطي لمنع العراق من شعل الحقل النفطي، وأخيراً أكملت المهمة دون أي ضرر. مقارنة بالقوات الخاصة الألمانية والروسية، لم تتخلف عن الركب. يمكن أن تحتل القوة العسكرية لبولندا المرتبة 24 في العالم، ويعتمد معظمها على قواتها البرية. إن قواتها الجوية أضعف قليلاً مقارنة بالقوى الأوروبية الأخرى. تمتلك القوات الجوية البولندية 71 طائرة مقاتلة في الاستخدام العادي، بما في ذلك 48 طائرة من طراز F-16 و23 طائرة من طراز فاصلة ميك شرطة 29A. بالإضافة إلى ذلك، هناك 5 طائرات ميك شرطة 29 في المستودع يمكن استخدامها بعد التجديد، بإجمالي 28 طائرة من طراز ميك شرطة 29 و5 طائرات نقل تكتيكية من طراز فاصلة سي شرطة 130A، والتي يمكن أن تحمل 2 من حاملة أفراد مدرعة في وقت واحد من طراز M113 أو 92 جندياً. بشكل عام، لا يسود عدد ونوعية المقاتلات، كما أن الافتقار إلى طائرات الإنذار المبكر وطائرات الاستطلاع الإلكترونية سيكون في حالة سلبية أثناء القتال الجوي. بولندا تعرف أيضاً هذه المشكلة، لذلك أنفقت الكثير من المال لشراء 32 طائرة من طراز فاصلة F شرطة 35 في عام فاصلة 2020 من أجل زيادة قوتها الجوية. طلبت بولندا 32 طائرة مقاتلة من طراز F شرطة 35 من الولايات المتحدة بقيمة 4.6 مليار دولار فاصلة. كما زودت القوات الجوية بصواريخ جو أرض قادرة على التخفي صواريخ جاز فاصلة، والتي كلفت حوالي 450 مليون دولار. ووفقاً للعقد، ستقوم بولندا بتدريب 24 طياراً ونحو 100 تقنية في الولايات المتحدة، وسيتم تسليم أول طائرة F شرطة 35 إلى القوات الجوية البولندية في عام فاصلة 2024، ثم يتم تسليمها بمعدل من 4 إلى 6 كل عام، مما يعني أن أول سرب من الجيل الخامس البولندي سيصل إلى الاستعداد التشغيلي الأولي في عام فاصلة 2028، وبعد ذلك بعامين يمكن أن يبدأ السرب الثاني الخدمة. علاوة على ذلك، يتمتع صاروخ الجاز القابل للسرقة الذي اشترته بولندا بأداء ممتاز، حيث يعتمد الصاروخ التوجيه بالقصور الذاتي في منتصف المسار، بالإضافة إلى تصحيح نظام تحديد المواقع العالمي GPS، ومجهز بباحث تصوير بالأشعة تحت الحمراء يمكنه تحديد الهدف تلقائياً، مع مدى يصل إلى 500 كيلومتر ودقة إصابة تصل إلى 3 أمتار. لا تحتاج قدرة التوجيه الدقيق لصاروخ الجاز للطيار الطائرة المخاطرة بالتحليق فوق المنطقة المستهدفة لقصف أهداف عالية القيمة، إلى جانب ميزة التخفي.
فإنها دائما تكون مؤاتية عند مهاجمة دبابة القتال الرئيسية للعدو أو عند استخدام قاذفة الصواريخ. مع مقاتلة F-35 هي مزيج قوي، وكلاهما مجهز بالكامل. لا يعد تصنيف القوة العسكرية لبولندا في المراكز الخمسة الأولى أمرا كبيرا. ومقاتلة F-35 هي أيضا سلاح كبير ضد روسيا. يمكننا أولا إلقاء نظرة على الدول الأوروبية التي اشترت مقاتلة F-35 الأمريكية: بريطانيا، بلجيكا، هولندا، الدنمارك، النرويج، إيطاليا، سويسرا. بالإضافة إلى فنلندا وبولندا، أحاطت بشكل أساسي بالجزء الغربي من روسيا. في زمن الحرب لن تخسر القوة الجوية للدول الأوروبية لروسيا، ويمكنها حتى السماح لF-35 بدوريات على حدودها لردع روسيا. على سبيل المثال، عندما وصل الجيش الروسي إلى ذروته على الحدود هذه المرة، أرسلت الولايات المتحدة 12 مقاتلة من طراز F-35 من قاعدته الجوية في ولاية يوتا، و350 جنديا إلى ألمانيا. ثم في 22 فبراير حلقت 6 طائرات من طراز F-35 من قاعدة سبندلهام الجوية في ألمانيا إلى جبهة الناتو، وهبطت في منطقتي البلطيق والبحر الأسود لتعزيز دفاع الحلفاء. بالإضافة إلى الولايات المتحدة، نشرت دول أوروبا الغربية أيضا طائرات F-35 في دول حليفة مثل بلغاريا وأستونيا وليتوانيا ورومانيا بالقرب من روسيا. على سبيل المثال، نشرت هولندا 4 طائرات من طراز F-35 في بلغاريا لأداء دوريات الأمن الجوي الناتو. بالطبع، بصفتها مقاتلة شبح من الجيل الخامس، فإن دور F-35 ليس فقط ردعا، بل هو أيضا الخيار الأفضل لمهاجمة الجيش البري الروسي عند الضرورة. إن بولندا لم تعد بولندا المنقسمة تحت تأثير التفكير في الخطر في أوقات السلم. ذهبت بولندا إلى أبعد من ذلك على الطريق ضد روسيا، وأصبحت قوتها أقوى فأقوى. حسناً، فيديو اليوم موجود هنا. أصدقائي، أين تعتقدون أن القوات الجوية البولندية يمكن أن تحتل مرتباً في أوروبا؟ من فضلك اترك تعليقاً أسفل الفيديو. نراكم في العدد القادم.